الرفق يبلغ ما لا يبلغ الخرق، وقل في الناس من يصفو له خلق. لم يفلق المرء عن رشد فيتركه، إلا دعاه إلى ما يكره الفلق. الباطل الدهر يلفى لا ضياء له، والحق أبلج فيه النور يأتلق. متى يفيق حريص دائب أبدا، والحرص داء له تحت الحشا قلق. يستغني من ناس من قوم فوائدهم، وإنما هي في أعناقهم ربق. فيجهد الناس في الدنيا منافسة، وليس للناس شيء غير ما رزقوا. يا من بنى القصر في الدنيا وشيده، أسست قصرك حيث السيل والغرق. لا تغفلن فإن الدار فانية، وشربها غصص أو صفوها رنق. والموت حوض كريه أنت وارده، فانظر لنفسك قبل الموت يا مذق. اسم العزيز ذليل عند ميتتي، واسم الجديد بعيد الجدة الخلق. يبلى الشباب ويفني الشيب نظرته، كما تساقط عن عيدانها الورق. ما لي أراك وما تنفعك من طمع، يمتد منك إليه الطرف والعنق. تذم دنياك ذما لا تبوح به، إلا وأنت لها في ذاك معتنق. فلو عقلت لأعددت الجهاز لها، بعد الرحيل بها ما دام لي رمق. إذا نظرت من الدنيا إلى صور تخيلت لك يوما فوقها الخرق. ما نحن إلا كركب ضمه سفر، يوما إلى ظل في ثم تفترق. ولا يقيم على الأسلاف غابرهم، كأنهم بهم من بعدهم لحقوا. ما هب أو دب يفنى لا بقاء له، والبر والبحر والأقطار والأفق. نستوطن الأرض دارا للغرور بها، وكلنا راحل عنها ومنطلق. لقد رأيت وما عيني براقدة، قتل الحوادث بين الخلق تخترق. كم من عزيز أذل الموت مصرعه، كانت على رأسه الرايات تختفق. كل امرئ وله رزق سيبلغه، والله يرزق لا كيس ولا حمق. إذا نظرت إلى دنياك مقبلة، فلا يغرنك تعظيم ولا ملق. أخي إنا لنحن الفائزون غدا، إن سلم الله من دار لها علق. فالحمد لله حمدا لا انقطاع له، ما إن يعظم إلا من له ورق. والحمد لله حمدا دائما أبدا، فاز الذين إلى ما عنده سبقوا. ما أغفل الناس عن يوم بعاثهم، ويوم يلجمهم في الموقف العرق.